بالبيت؟ وهون كأنه حدا مفتش بشي بالكنبايات. العمى تلفزيون ما بي شي. تمام وضع لوز. اي والله الكرسي. يا الله ليش صار يعني؟ منو السبب؟ معقول في حدا فات بغيابنا؟ حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. اوف، شوفي هاي مكسورة، كأنه هاي مكسورة ترى. أنا أعرف إنها مكسورة. شكون؟ حتى أوضتكم؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. هذا حرامي، أكيد حرامي. أكيد أكيد حرامي. تعال شوفي يا أبو عمر، حرامي. فيت حرامي على البيت ونحن دريانين. يجوز سارق شي، هاي يجوز بايق شي، ديروا بالكم. تفقد اغراضك، تفقد اغراضكم. اغراضكم كلها تفقدوا اذا بايق شي. ايش فيها سيارتك؟ لا ما فيها سيارتك بابا، اهم شيء الغرض موجود. بابا نانا وين هي؟ سرقت؟ يا ربي. يو قناع عمر. يا الله شو بدنا نصور؟ يا عموري مسكين عموري. خلاص انا بدي اجيب لك واحد جديد. الحمد لله، يلا ما عليش، المهم انه ما صار علينا شيء، نحن ما فات الحرام ونحن موجودين بالبيت مثلا، عرفتم؟ شو رايكم راح اجيب اصور على اليوتيوب، نقول لليوتيوب للمتابعين نقول لهم تعالوا شوفوا شو صار ببيتنا. شو رايكم؟ اي بس مو تشوفون انكم خوافين، كونوا اقوياء قدام المتابعين، انتم اشرحوا لهم، يعني مشان يشوفونكم انه نحن نتقبل الصدمات، ما عندنا مشكلة. لما ما اشوف انا الموبايل اجيبه واشوف شلون تفقد واشوف شكون ناقص شكون مو ناقص. راح افوت عليهم حاليا تنشوف شلون يشرحوا لكم على اساس. يلا يا صبايا عم صور، انا عم صور، بلشت. يلا 1 2 3، ها كبست. شوفوا يا متابعين شو صار بغرفة الأولاد. نحن رجعنا من البيت، كنا بالحديقة ولقينا كل الغرفة والصالون. حسبي الله ونعم الوكيل. وسرقوا قناع عمر، قناع عمر مسكين، سبايدر مان وباربي كوكي والخزانة. روح اخذي منها شيء، الخزانة ثيابكم هدومكم. مين منزلي هاي البنطلون يا زي مو شايل لكم فروزن قيشعينا. لا الله لا، فروزن انا بحبها. ما من كيف. لازم ننصح المتابعين مشان ما يتركوا بيوتهم من دون قفل، اشرحوا لهم، قنعوا، قولوا لهم، قولوا لهم. يا متابعين تانا مرة ما تطلعوا من غرف من بيتكم. شوفوا شو صار احنا، شايفين شو عمل الحرامي؟ كركب كل هذا البيت. ايه والله مو ما يطلعوا من بيتهم بابا، يعني انه يقفلوا الباب، ما يتركوا الباب او ينسوا المفتاح بقلب الباب مشان ما يصير فيهم هيك. بس بابا صار نانا، انا كثير بحب نانا. مو مشكلة بابا، انا اجيب لك وحدة غيرها ان شاء الله. منيح ما شال هدول بابا اللي فوق. ايه والله هذول الشغلات. يلا الحمد لله الحمد لله، المهم انتم بخير وعمور بخير، انا اجيب له احلى قناع ان شاء الله. ماشي بابا؟ لا تخشى شيء، ان الله معنا. يلا ماشي مو مشكلة. طيب زبطوا الأوضة لبين ما اجي، زبطوها. طيب. حسبي الله ونعم الوكيل. طبعا انا حاليا راح اجيب لهم اغراضهم واقول لهم انه مقلب ونشوف ردة فعلهم. هاي نانا وهاي باربي كوكي. تيرارارا، عم بمزح معكم، هذا مقلب. هذا مقلب، مقلب هذا، ما بلا حرامي ولا شيء، عم نمزح معاكم. شلون؟ مو حلو هالمقلب؟ اهم شيء انه الباربي ونانا موجودين الحمد لله. هاي انا عملت معاكم مقلب، المتابعين طلبوا مني مقلب وبدنا نشوف شكون ردة فعلكم. وما شاء الله مصممات عزيمات قويات انتم. وعموري كمان راح اجيب لك القناع، طول لي بالك يا عموري. وهذا قناع عموري. يلا البسه بابا، البسه مشان تقدر تطلع مع المتابعين وتشرح لهم. يا سلام، هذا قناع عموري. شو يا سلام. ها رجعت لكم كل اغراضكم وخلصنا المقلب، احلى مقلب مع احلى حرامي. يا اهلا وسهلا. ايه طول بالك، ما اريد نختم يا ابني، ما اريد نختم، طول بالك. ولهون حبايب قلبي نكون وصلنا لنهاية المقلب مع الصبايا. طبعا الصبايا حاليا بعد ما نسكر شكون راح تعملوا مع الماما؟ لحم ضبضب. ايوه حرام ماما. ايه حرام ماما تتعب، بدهم يساعدوا الماما ويضبوا معاها. فلهون نكون وصلنا لنهاية المقطع، اتمنى تكونوا استمتعتم اخوتي، احبكم جميعا. لا تنسوا دعم الفيديو، like و share و subscribe، و bye bye.